هلو هلو يا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد من قناتنا، قناة العمة والجنة. اذا اول مرة تشوفون القناة فلا تنسونا بال like وال subscribe. فيديو اليوم من هذا اللي يحبه قلبكم، جولة بالسوق مال بغداد جديدة، اني وخالة. يلا ما اطول عليكم، استمتعوا بالفرة. والله شاهد بس ما اعرف، وصلتنا على مربعات والله بسرعة تزلغنا ولزق بيهن الشيء والله، لكن بميت والله شاهد. هناك جديد والله مال منال، ما منال عالم تشكي منه. يطلعونا بال هذا، شوفوا هذا الزيت على القنوات يقلبون الشيء بس يمسحوا بكلنا. تسوي ربعين؟ حتى هذا ما في. كيلو وين؟ هذا ها؟ لا لا عم تقول يا الله. شلون فلفل عيني بعد؟ هاي مصوره كيلو العين هاي. يمه كيلو بس شنو كيلو عباس؟ حتى كنا نطلع من عندنا شوي. اي احسن. يقولون علي مو مسوك شي. الرارنج مالتك مو زين. وين اختارت هاي؟ وين؟ حبيباتي انا شلون استنقي ويا شلون تستنقين؟ وين هاي اختارت؟ ايش بيها؟ عجبتني. يا حبيبي شلونك يا الله يرضى عليك. الله يسلمك. ليش؟ لا شو اسوي؟ يا تحكي عليك. حبايبي. ما اشتغل. اي عيوني هذا. قلت انا طلعن واشترى. اقول لك شغله. انا رانجي يمكن شمته وياها البلد. والبشر هم تعافى شوي شوي. اي والله. هو حتى العالم كل شيء تعافى. والله انا هاي اللي يخبط. هو هذا هي تخبط. اي عيوني. الله يخليها لك ان شاء الله الله. بنية حلال، تعرف بنية حلال هي الزين. بعد قلبي. يلا هاي كيف وربع؟ روح الحسين حمر، ليش حالتيني؟ انا ما اغشش ولا بعد. طيب هذا مريض. هو جبت العروس موجودة. ما غسلنا هناك. راح الشوندر. اي هسه بيدي. وصلنا والله. وأخيرا رجعنا من السوق ورتبنا المسواق يا حبيباتي، وإن شاء الله تكونون استمتعتوا ويانا. قررت أسوي معكرونة بالفطر وشاركتها وياكم بالتفاصيل على الانستغرام والتيك توك، وموجود الرابط مالتهم بصندوق الوصف. هسه راح أترككم ويا خالة. هلو بنات، شلونكم عيني؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وبصحة وسلامة يا ربي. بنات شلونكم؟ زينات؟ اشو ماكو هالايام لايكات الي، قلت لكم ريام وحد واني وحد، انا اريد واحد لايكاتي. زين عيني، اجيتكم بطريقة عمل كبة الحلب، واحنا هاي عندنا طلبية طبعا، والطلبية احنا حتى للبيت يعني للامانة نشتغل بتمن العنبر، يعني ما ناكل الكبة اذا مو تمن عنبر. هاي راح اغسله وانقعه واحضر الحشوة. هنا عندنا لحم، كيلو مال لحم بنات، تخلونه هذا بدون دهن بنات، لحم عجل بدون دهن. انا شوية اخلي وياه ليه، او تخلينه يعني دهين اللحم مالتك حتى تصير اطيب. زين عيني. هنا ننشفه من المي مالته بين ما نحضر البصل. بنات هاي حشوتنا باللحم، وإذا يعجبكم تسوون بالدجاج بعد أطيب تصير، وإذا تردون نباتي بدون أي شيء تسوون خضروات بنات، بزالية، تخلين جزر، بصل، خضروات، هاي المعدنوس ما معدنوس، وتسوينها تصير حشوة تخبل إذا واحد ما يحب اللحم والدجاج. زين عيني، واني أسأل عليكم والله العظيم دائما وتوصلني سلاماتكم، بس لايكات ما جاي أشوف إلي أبد. زين أريد تشجيع من عندكم بنات، وأي أكلة تعجبكم بنات كتبونا وإحنا نسوي لكم إياها. هذا هنا البصل ثرمته واو بنات، شوية ناعم تسوينه الحشوة. اي هذا مال الحشوة، تخلين على الكيلو مال اللحم تقريبا نص كيلو بصل. بنات هنا غسلنا التمن ونظفناه، تفركينه فركه زينه، يعني مو يعني لان التمن العنبر يصير بيه شويه شلون الدخن مال تراب ما تراب. هاي باع شلون ميه صار صافي، تخلين عليه صبغ اللوزينه وهيلايه والملح مالتك انت تضبطينه بعد، تردينها ماسخه تردينها مالحه حسب انت اللي تحبينه. باع بنات تصير تجنن بنات. اول ما تفور التمن بعدين توطين عليه وتتركينه براحته بعد. يقدرون حتى يخلوه على الصوبة. اي عادي إي، هدري على الصوبة. اي هذا هنا اللحم عيني باع شلون نشف. لا بس ويا البصل. ويا البصل تصير ريحته كلش طيبة بنات، خصوصا اللحم العراقي. صح. لحم العجل 100%. زين 100% ان شاء الله. احنا ما نغش احد وما نسوي بغير لحم. هذا هنا التمن باع بنات بعد ما استوى، تهرسينه بهاي الهراسة بعد ما هدرتيه ونشف من المي، باع تشوفينه يكون ما بي بعد لزقه مالت مي تصير رطوبه. وهنا وهو حار. هو حار بنات، إيه. إيه. لا تعوفوه يبرد. لا. واذا عندكم ماكينه كهربائيه بعد افضل. اي هاي مال المثرامه. اي. باع هنا عين اللحم. ايش ضفتي؟ بهارات للحشوة؟ ضفت هيل مطحون وسبع بهار بنات، وتخلين شويه فلفل اسود، وهذا معدنوس حسب الرغبه اذا تحبون تخلون او ما تخلون. أنا بصراحة دورات يعني على كبة البرغل ما أخلي هواية يعني خضروات، هذا كرفس أو معدنوس. أي بس بالحلب تحب. بالحلب تحب يعني هيجي. باعوا هنا جهزت، باعوا العجينة مالتها شلون صارت تخبل بنات. وأوصيكم بهاي الجفوف من تردون تلفون، هاي الجفوف موجودة، أنا آخذها من جدار سنتر. الكرتونة مالتها يمكن ب5.5 هيجي، بس كل الزينة يعني شوية تبللين ايدك بالزيت تسوي لك كمية من اللف. سهلة، ما يعني تتعب كلش الإيد. سهلة. وتطلع لك الكوباية ناعمة. هاي هنا كملت الحشوة مالتنا، وراح اراويكم اللفة مالت الكوباية شلون تصير بنات. ماكو اسهل من عندها، احنا نعطيكم المقادير ودا نعطيكم كل شيء بالتفصيل حتى ما نضم عليكم شيء. اي لا اكو اسرار مهنه، اكو لا، بنات لا، لا، يقولوا لا، لي لا. شلون تنطين السر؟ اقول لهم لا رزق لا على بنات الله. احنا رزقنا على الله، بس والطبخ هاي نفسية. احنا نسوي وننطي مقاديره ما بالمضبوط. نبخل عليكم بشيء، فانتم هاي لا باعوا بنات. تبخلون بالتفاعل. اي. حتى يصير لنا طبعاً. واهس نستمر وياكم، خصوصا باعوا. اليوتيوب. تصير مثل الورقه بنات. هاي تخلين حشوه انت حسب مو رغبتك. قدام خاله والله، يعني كبتها رهيبه. ان شاء الله، ان شاء الله الكل ودائماً يذوقها. البنات يطلبون مره يرجعون يطلبون. ان شاء الله يسوون الاحسن هن. حجمها حلو باعوا. وطعمها طيب ومقسبه. باعوا اللفه تطلع عندكم زياده عادي تذبيها، بس تطلع مقرمشه وخفيفه وفتشي، وخصوصا التمن العنبر بنات. باعوا شكلها شلون. هاي ان شاء الله تكون بالعافية اللي يسوي وياكل. هاي الطوالية بنات، هسه راح اسويها قدامكم هماتين. وهاي بنات جيتكم حتى تشوفونها اوضح صورة. باعوا بنات، باعوا هذا الشكل تكون تركون بيها بقى شلون صارت، حتى تشوفوكم مبينة من هنا خيالها. باعوا بنات تشوفون دموها، باعوا الهواء من عندها. باعوا شلون صارت. بنات كبتنا كملت وان شاء الله تعجبكم يا رب. ومن تردون تقلون بنات تخلون الدهن يحمى يلا تذبوها، هاي طبعا تتفرز. بعد ما قليناها باع الصوت. بنات وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله عجبكم يا ربي واستمتعتوا بيه. ويا أكلة الشلغم بالشتاء تخبل. باع بنات شكله يجنن، ألف عافية على اللي يسوي وياكل. تحياتنا لكم. لا تنسون التفاعل حبيباتي، أكيد ال like وشاركون الفيديو. مشمتوا الريان بيا عيون.